صد يلا يا زايد الصورة حلوة تفضل يلا. يلا بيسام بيسام ارجع ورا. يلا يا زايد يا زايد يلا يا شيخ. يلا يا شيخ. لما دخلناش يشيلوا يرحموا التنور ولا ايه؟ يشيلوا يرحمونا. يشيلوا طبعا يجري بس يدخل ومرة عليهم يشتغلوا معلش. عندك مصاحف تحرك يا زايد. تحرك تحرك. عشرة